عدل. اقف اقف اقف، هذا خوش بقرطه. تعالوا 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 تعالوا. اخوي اخوي، ها عيني. يا سبحان الله. شكو؟ نفس اخوي المرحوم، طبعا ما بك كل اختلاف. ما انا غير محافظه، شنو اخوك ما؟ شنو غير بس نفس اخوي. وش تريد؟ والله نفس اخوي. شو تريد؟ عازمك اليوم، ما اخليك تروح والله. شلون حظ، انا هم جوعان. يعازمك. يلا. يلا امشي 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 امشي. اكلتوا شبعتوا؟ كلش طيب. اخوي، انا اتمنى اصيح لاخوي مثل ما اصيح لك اخوي. تدلل. راح اروح يم الكاشير، راح اصيح لك اخوي، بس قول اخوي. تمام؟ تدلل تدلل. امشي أخوي. سهلة عمي. شبعتوا؟ حبيبي، الحساب يم اخوي. وين اخوك؟ اسرع، اصيح لك علي اخوي. اخوي، ايش تحتاج؟ انا حاضر. هاك شوف، في امان الله اخوي، الحساب يمه. احنا مطعم تويتي، ممكن الحساب؟ الحساب؟ لا تقول لي مطعم التويتي اللي بالدوره بشارع حي دجله، اللي قرب شارع النجوم. زين، الحساب بسيط.